تاج راسي، شكرا لكم، شكرا. هناك حكمة تقول: لو بلغت 30 فاجعل لك ذاكرة من ورق. الحضور الجميل، مساء المحبة، مساء السلام عليكم. دعوني آخذكم معي إلى من لم يرى الراحة منذ بدء الخليقة وإلى يومنا هذا، العراق. وحق بالحرب قاتل حصانه، وحق بالحرب قاتل حصانه، الفرح ما يوم يا صاحب حصانه، أذب الصوج على عدهم، وطننا بخير لوم الحرامية. اتمرضت والسبب واضح للجميع، غربة وفراقك اجن بيا سوى، أنا لو مستشفى أبلع ما أطيب، هذا يا دكتور كاتب لي دواء، الليل ما نام بسوالف، والعظيم بكثر ما توجعني قامت نينوى. الناس اتمرضت والسبب واضح للجميع، غربة وفراقك اجن بيا سوى، أنا لو مستشفى أبلع ما أطيب، هذا يا دكتور كاتب لي دواء، الليل ما نام بسوالف، والعظيم بكثر ما توجعني قامت نينوى. الناس وسط البيت وما اخذها الرجيف، الناس وسط البيت وما اخذها الرجيف، تدفئه وصوبات والحاف الثخين، البرد قاسي وما يجامل من يجيك، ما يفرق بين فرحان وحزين، بخيمه والصوبات مالتهم دعاء، وتصور انت شلون وضع النازحين. الناس وسط البيت وما اخذها الرجيف، تدفئه وصوبات والحاف الثخين، البرد قاسي وما يجامل من يجيك، ما يفرق بين فرحان وحزين، بخيمه والصوبات مالتهم دعاء، وتصور انت شلون وضع النازحين. يعيرني البعض عفت الوطن ومشيت، ما عفت الوطن وياي هيانا. يعيرني البعض عفت الوطن ومشيت، ما عفت الوطن وياي هيانا، لأن يوسف وطننا وقلبي بير اسرار، قلت بقلبه ضمه مو ثق اخوانه، العن غربه طلع يعني الجهنم طاب، ما مرتاح بس شماته فرحانه. يعيرني البعض عفت الوطن ومشيت، ما عفت الوطن وياي هيانا، لأن يوسف وطننا وقلبي بير اسرار، قلت بقلبه ضمه مو ثق اخوانه، العن غربه طلع يعني الجهنم طاب، ما مرتاح بس شماته فرحانه، كلهم ضد نصارى وهسه ما اعرف ليش، بس الموت صاير هسه ويانا. كلهم ضد نصارى وهسه ما اعرف ليش، بس الموت صاير هسه ويانا. ندور على الضمير بمجهر وما نشوف، ندور على الضمير بمجهر وما نشوف، ضمايركم شنو فهمونا خلصانه، بطون الشعب تفرغ ما تهمكم هاي، المهم جيوبكم تلقوها مليانه. 10 مرة 10 مرة 11 مرة واحنا قيد الانتظار، الامان شبين تيه دربه، الموت صاير بالوطن جدا بسيط، يما شربة ماي تطلع صعبة، شلون طعمك يا امان انا نسيت، والله مو بس اني كل شعبي ترى، خل نذوقك مرنا يا معود شجاك، جاية منك ردنا ما ردنا مرة، صار 10 سنين جاي بهالطريق، ادري جاي.